نسيو تقعزة خناني وجايو ولي غزاي قد فني تخنيات عيدل ونمفتر بحلو فاي مننا. سلام كروستوس مساخم يكون كمي وعيلكم كمي حريركم سلام تايو صحكم ناي يوتيوب بيت حسب ببذل لكم وقرنعات عالم أنا سلامية إجزابير يمسكن لما أنت دما كم تلمود حدش مدب حيزة ماتين يوخو مالتيو لما أنت ما بزعوا أنت حيزة ماتين مسيركم مالتيو حجي بتزلنا يوت عمر وعينا زلنا عمر وعد ما أبونا قدوس ياريد أب متحف أمون أب متحف دقواهم دسفورو مالتيو سامنتات نني وعلو سيامي هو ونلو مالتيو لو ما أنت دما حمشة يسوون بيت إحنا لنا زحمتاي شو من دما دبر زيتي توهيلي يتوع لمتاي دبر زيتي توهيلو دبر زيتي مالتك انتي مالتيو دبر زيتي كون كله ولدنا بقولتي أو كيلوم أشعت معلتي كنول من قال يزجاجولنا يومنا حتىهم قولوا يلنا يلنا جن سلامتايكم يجبر نمتايو سلامتايو متحف قدس مثلا ديو ولا كم بحل ديو ولا كم يلبل نشتنقل كنولينا مالتيو حابيرنا نكاتاتل فاي مننا كسابوتيونا تفكري كم نايس بايكو دبر زيتي مالت أب إسرائيل أكبر يروساليم دركا كوينو أب بيت مقدس ناي يروساليم أستات 16 كيلومتر رحقو دركب جوجو مالتيو دبر زيتي أب بيتانيا بيت فايغان أب زركو جواتات لجيو زركو كوينو بتعمد ما جو لخون بوتايو دبري مال دبر زيتي دبري مالت بتعمي جو سلالخونة دبري تواهلو يتوع مالتيو زيتي مالت دما بأولع لتخببه ناي زيتي أولع مالتيو زتخببه جو سلالخونة دبر زيتي تواهل بتقوم بتي عفتقوه للو قال ناي زيتي أولعت انتن بمال دبر زيتي تواهلو فولي شوم ويدما نايتي بوتانسو شم تواهلو مالتينا دبر زيتي تواهلو دما يتوع مالتيو بما تقال دما دبر زيت خوينو وجيتنا من هينا يسوع كريستوس مس قدسان هاوريان خوينو بوزح نجر قال عليهم نيروم نتو مالتيو بعمق دما بزعوا دغما يمصاتو بزعوا عرجشو بزعوا امصات عالم للو نجراتن أسفح بلوم مس هاوريات عليهم نيروم مالتيو أفت جوون مس خوينو نهارات كونن دما أو بحنت عخوينهم كعلو خلو دما زين ود خمزن كنجرم كله بتوسخ دما حواريات دما من متقات على مسي انتاي ملكتاتو كما يكون اسكن جرنا يلو نجيتنا من هنا يسوع كريستوس كم تحتتون ينجرنا يو مالتيو زي مسار دما متحف قدس معرف وانجيل ماتيوس معرف عسران 4 فقد سلسة زلو ويدما وانجيل ماتيوس معرف عسران 4 بمولو نحدارينا يهوينا ناي متعة عالم بصفحي ينجرنا مالتيو قالوا منجي حبوسي في السهانة يقتي كسو يمغنياتوري قدسان هاوريات كم تكلوكم لت أنا حقول جيت أنا من هنا جيسوس كريستوس متحتته السدما كم زي كبير من لتلم حدقوا كيس حتكم تتنقوا إلو كم تنقرهم ينقرنا قاودما أنا كريستوسينا ولو بزحت بسمي كموت يومو تتنقوا نابدا كم تنقرهم ينقرنا مالتيو بشمو أنا يسوسية أنا تيز عرقنا تمري تمت إني أخوز أمسلو قالهتن متيኦም ክነግርኩም ከለው እሱ ትክክል ከም ዘይኮነ እና ከይትስሕቱ ኢሉ ከም ዝነገሮም ካብኡ እውን ኣስተውዕሉ ኣይትሰንብዱ ኢሉ ከም ዝነገሮም ማለት እዩ ብምስትዋል ዳ ክኾነሎም ብምስንባለሲ ፅቡቅ ከም ዘይኮነ ለነጊርዎም ማለት እዩ ንመከራም ኣሕሊፎም ክህኹም እዮም ኢሉ ከም ዝነገሮም ማለት እዩ ጌታና መድሓኒትና ኢየሱስ ክርስቶስ ከምዚ ክብሎም ከሎ ኣብቲ ሽዑ ነብሲ ያውፅኒ ወይ ድማ መከራ ምናምን እሳቶም ክሰውኩ ክኸዱ ከለዉ ብሰንኮም እዩ ዝኩሉ ነገር መፂና በቲ ስብከት ንሱ ሂወት ክንረክብ ኢና ኢሎም ይመሃሩ ድዩ ብዙሕ ነገር ይኸስቡ ከም ዘይነበሩ ከምኡ ነገር ክመፅእ ከለ ግን ይሕሊፎም እዚኦም እዮም እቶም ከምኡ ዝገብሩ ዘለዉ ኢሎም ክህውኹም እዮም ከም ዝበሎም ማለት እዩ ካብኡ ድማ
بسنكي بزحات كفاءات فقري بسنكي بزحات كفاءات سي تايل بحال فقري سي بزحات كتزحتليا كم زولو ماتيو درجة أو فقري اللي منامن نبل نجر الحكي جن قالو يو وقال أزي يزحتل كم خانة كم زي يتقفل وراس كم ترش على ماتيو وراسي كم زي يتقفل جن كتزحتليا كفت زولو أفريجسي كتقدر كم دخانة ينقرننا كم ديلو ني حواريات ما كم زملاء سلام ينقرنا مالتيو إذا دما أبيو نحد عيلنا خوينا أب دبر زيت خوينو بزعبة عرقتو بزعبة متعتو بزعبة متعت داقما يممتقونا أمجرش على زخوة نقرات مس هواريات خوينو أب دبر زيت ينقاقر كم زنبري ينقرنا كم زي دما نخن دكتور نخن نفاوس نخن الزقاجة من قدنا نخن تقرب دما أبونا قدوس ياريد نيو على نسومنات غيرو ساريعو بخامتي غيرو متاح قدوس مترت غيرو ساريعو عدنا له مالتيو نسيو متحف عدايزن بمقطع دما عديتاتنا دبر زيتي كون كله كم زحج مالتيو بقولتي عتر مالتيو ودما بالونغا عتر بحري يبقلالنا ايد مالتيو دغا موزحتو عتر كم نفوتو كم كواويو همشي تايل بحال لو قليخون مالتينا يبقولت جيران فلاي دما غورم قصقص كون كله كم زوقل مالتيو كم ما بتمثلين يا دبر زيتي عديتاتنا يوقلاير مالتيو اسو دما مجمرتا تأليخو دحاريت ما دحساتي معلتي بقولنا اسو دما دق سبات أبز عالم مستنا حنا كن مسموتنا مسبسنا دحراي دما تنسأي كم دلنا كم تي اسو تأليخو مكافت ما يوطيو كمس بقويلو هيوت كم تزرق نحنا دما أبز عالم تانيحنا مويتنا بس بيسنا تغيرنا دحراي دما جيتنا من هالفوت ما تخلو كلنا كم تسق كم لعل هيوت كم نجبر እግዚአብሔር አምላክ ዳግማይ እስትንፋስ ከም ትሰርዓልና ንምንጋር ማለት እዩ እና ምስ ደብረ ዘይቲ ተተሓሒዙ ድማ ብቆልቲ ይግበር ማለት እዩ ንዓና ዳርጋ መብዛሕትኡ ወለድና እንድሕዳር ይኹም ትዝብሃል ኣብቲ መፅሓፍ ቅዱስ ዘሎ ብግብሪ እዮም እንትልብልወና ዘስተምህሩና እዝለ ካብኡ ሓደ እዩ ማለት እዩና እዚ ይመስል ነይሩ ናይ ሎማዓንቲ ክብለኩም ይደሊ سليزته